لقبت بأجمل قرية بالعالم. بتعرفوا شو اسمها وين موجودة؟ لا، مش زي الأمسية ولا حتى انترلاكن السويسرية. تابعوني بهالفيديو لتتعرفوا أكتر على هالقرية الساحرة وأماكن كتير تانية بالنمسا، بلد الطبيعة النقية ودولة الهواء العليل والراحة الدائمة. هل جربت السواقة بين المدن الأوروبية؟ إذا لا، فأنت فوتت على حالك متعة لا يمكن وصفها، خصوصا إذا كنت مثلي بتحب السواقة لمسافات طويلة بين الطبيعة الساحرة. رح نستكشف مع بعض أجمل مناطق النمسا ونتحرك بين المدن بسيارة أجار مع حساب التكاليف الأساسية للرحلة. تشهد أماكن السياحة بالنمسا إقبال متزايد كل يوم، لأن العالم أصبح اليوم قرية صغيرة ما بتوفر إلا الضوضاء والإزعاج المستمر. وبجانب هالقرية رح تلاقي الدولة الأوروبية الأكثر هدوءاً بمثالية الطبيعة وروعة المناخ، لأن أماكن السياحة بالنمسا ومعالمها رح تخليك تشعر بالحياة وهي بتجري بعروقك. أخذت كل معاني التقدم والحضارة لكنها حافظت على عبقرية الطبيعة وتفردها. الجميع بيبحث الآن على المكان اللي بيستطيع من خلاله تجميع أفكاره، وأغلب زوار النمسا بيلتمسوا هيدا الجانب السياحي بشدة. فإذا كنت بتبحث عن هيدي الراحة النفسية فما تفوت زيارة النمسا. رح نفتح ونشوف أفضل خيار لتذاكر الطيران، ومثل العادة رح نستخدم جوجل فلايت، وهالمرة رح ننطلق من القاهرة. لقينا تذكرة سفر دايركت لفيينا ب $321، بتوصل فيينا ب 3 يونيو مساء والرجعة ب 13 يونيو صباحا. مع انه دايما كنت بفضل نلاقي طيران بيوصل الصباح للاستفادة من يوم الوصول، وفي خيارات تانية ولكن بتكون أغلى شوي. باليوم الأول حيكون الوصول لفيينا مساء، فارتاح بالفندق يلي حجزناه ب $263 لمدة 4 ليالي. باليوم الثاني رح نستكشف مدينة فيينا ونشوف مدينة الهواء الجميل وأرض النسيم العليل، وهو هيدا معنى كلمة فيينا باللاتيني القديم، والاسم بيدل على روعة المدينة. واحتلت الصدارة فعليا بين مدن العالم الرئيسية للمدن الأكثر خضرة. الجولات السياحية بفيينا رح تخليك تنبهر بكل تفصيلة داخل المدينة المتألقة الثرية قلبا وقالبا، الفخمة ثقافيا ومعماريا. فيينا ملهمة الشعراء والأدباء، فهي كانت موطن لأعظم ملحني العالم مثل بيتهوفن وشتراوس. بيكفي تسمع أغنية أسمهان لما تقول ليالي الأنس في فيينا نسمها من هوى الجنة. قبل ما تطلع من الفندق حاول تشتري بطاقة فيينا لمدة 72 ساعة ب 24 يورو، يلي رح تسمح لك تستخدم جميع التنقلات العامة. أول مكان ومثل العادة التوجه لأشهر ساحة بالمدينة ستيفن بلاتس، ومنها فيك تتعرف على قلب المدينة وتنطلق سيرا لتشوف كاتدرائية سان ستيفن، وهي واحدة من أشهر الأماكن السياحية بالنمسا. ولا تنسى الصعود على برج القوطي لتتمتع بالمنظر المطل على المدينة، فهي تعد من أعلى الأبنية بفيينا، بالإضافة لبنائها الرائع واحتوائها على الكثير من الأعمال الفنية الثمينة بداخلها. تستمد أهميتها كونها الكنيسة الرئيسية لأساقفة الكنيسة الكاثوليكية في فيينا. ومنكمل رحلتنا بالتمشاية لقصر هوفبورغ، القصر الإمبراطوري يلي يعد واحد من أشهر معالم فيينا التاريخية، لأنه هيدا القصر المثير للإعجاب كان موطن لسلالة سابسبورغ اللي حكمت المنطقة لعدة قرون تقدر بنحو 700 عام. أما الآن فهو يعد المقر الرسمي لرئيس النمسا ومركز مؤتمرات. بجانب القصر في متحف الفن التاريخي. سر تميز هيدا المتحف انه بيضم مجموعة لوحات تعد من ركائز الفن الأوروبي، كما انه بيضم كنوز لحضارات مختلفة وثقافات غامضة منذ القدم.
وبالجهة المقابلة في متحف الطبيعة التاريخي إذا بتحب تزوره. صرنا بالمعلم الخامس ومش بحاجة لأي وسيلة مواصلات، لأنه على بعد 350 متر رح تلاقي دار الأوبرا بفيينا، يلي هي من أعظم دور الأوبرا بالعالم. بيقدم هالمسرح العريق الخاص بدار الأوبرا بفيينا الكثير من العروض المتنوعة والمؤثرة جدا. هاي العروض بتكون على أعلى مستوى من الأداء والإمكانيات الفنية. بعرف إنك حتكون تعبت، بس على بعد كيلومتر واحد رح تلاقي قصر بلفدير، هو تحفة معمارية فريدة من العصر الباروكي. القصر من الداخل بيسخر بالقطع الفنية المثيرة للاهتمام واللوحات الرائعة لأكبر الرسامين بالعالم، والمنتشرة داخل غرف وقاعات القصر يلي بتدل على المستوى الأرستقراطي الفاحش لمالك القصر، ناهيك عن حديقة القصر الجميلة جدا. باليوم الثالث رح نتوجه لقصر شامبرون، وهو أحد أروع المعالم السياحية بفيينا ومن أجمل قصور أوروبا. بيشبه كتير قصر فيرساي بفرنسا. بمجرد أنك توصل وتدخل من البوابة رح تحس أنه الإمبراطور على وشك الوصول لهيدا القصر الفخم، واكتسب شهرته من الحدائق المحيطة فيه لأنه فيها نباتات نادرة جدا. كما عرف القصر أنه ملهم للموسيقيين ومنهم بيتهوفن وموزارت. بيتكون القصر من 1445 غرفة وبيمتد على مساحة 160 هكتار، وهو المقر الصيفي لأباطرة النمسا. عند الانتهاء من القصر والحديقة المترامية الأطراف اعمل حسابك تزور حديقة الحيوانات المجاورة للقصر. حديقة حيوان شامبرون من الأماكن السياحية بفيينا الممتعة للغاية، خاصة للأطفال، وتعد أقدم حديقة حيوان بالعالم، حيث يعود تاريخ إنشائها إلى عام 1752 ميلادي. حصلت حديقة حيوان شامبرون على لقب أفضل حديقة حيوان بأوروبا 4 مرات، فهي تعد من الحدائق القليلة يلي بتضم حيوان الباندا والسلاحف العملاقة، بالإضافة إلى 700 نوع آخر. بعد قضاء يوم هادئ وجميل منرجع للإثارة والحماس باليوم الرابع بحديقة براتر، يلي تعد من أبرز أماكن الترفيه بفيينا للأطفال والبالغين على الحد سواء، لأنها بتعج بالأنشطة الممتعة والترفيه اللامحدود والألعاب المشوقة يلي حتخلي نهارك خالي من أي شعور بالضجر. تعد عجلة فريز العملاقة عامل الجذب الرئيسي داخل حديقة براتر، فمن خلال هالعجلة الدوارة العملاقة فيك تشوف كامل مدينة فيينا من ارتفاع 65 متر. إذا خلصت من مدينة الملاهي وحابب تشوف المدينة من الأعلى، فيك تتوجه لبرج الدانوب الموجود على ضفاف النهر. يعتبر البرج البناء الأعلى بالنمسا. بيمنحك البرج أجمل إطلالة عن المدينة وعلى نهر الدانوب من الشرفة المزججة من ارتفاع 150 متر. بيضم البرج مطاعم دوارة فيك تاخد وجبة شهية، وأمامك إطلالة رائعة على كامل المدينة ومحيطها. بتبلش المغامرة الحقيقية باليوم الخامس لما نستأجر سيارة ونتوجه لأجمل مناطق النمسا بجبال الألب. تكلفة السيارة لمدة 7 أيام حيكون بحدود $400 و$100 بترول. رح ننطلق من فيينا باكرا ونتوجه لمدينة سالزبورغ، وبوسط الطريق في مدينة لينز ممكن قضاء استراحة بسيطة بالمدينة ونتناول بعض الكعك النمساوي الرائع. يقال انه لينز ستارت هو واحد من أقدم الكعك بالعالم. عند الوصول لمدينة سالزبورغ بعد الظهر سجلوا دخولكم للفندق يلي رح يكلف $150 لليلتين، وتوجهوا مباشرة لقلعة هوهن سالزبورغ لأنه موقعها يعد من أهم مميزاتها. فتواجدك أعلى القلعة رح يمنحك منظر ولا أروع لكامل مدينة سالزبورغ. تعد من أكبر القلاع التاريخية المحفوظة بشكل كامل بوسط أوروبا. وصلنا لليوم السادس، ورغم أنه المدينة مليئة بالآثار، بس بهيدا القسم رح نركز على النشاطات والطبيعة الخلابة لجبال الألب. على الأغلب رح تسافر النمسا بالعطلة الصيفية، ورغم تعدد النشاطات يلي ممكن تعملها تبقى الرافتينج هي أجمل نشاط ممكن تعمله مع العائلة. 4 ساعات من المرح بنهر سالزتش بالمياه الصافية الجميلة، تقطع فيها 11 كيلومتر بقلب الطبيعة الخضراء. بيتخلل الرحلة نشاطات مسلية ومضحكة.
باليوم السابع رح ننطلق من الفندق باكرا ونقوم بمغامرة جبل انترسبرغ. تبدأ رحلة التلفريك من المحطة السفلية بقرية سان ليونارد، حيث يصعد الركاب إلى رحلة تستغرق 20 دقيقة تقريبا إلى أعلى الجبل. رح تشاهدوا من عربة التلفريك جمال مدينة سالزبورغ وطبيعتها الخلابة. لما توصلوا لأعلى القمة فيكن تقضوا وقت ممتع بأعلى الجبل والاستمتاع بالهواء الجبلي العليل ومشاهدة روعة الحياة في مدينة سالزبورغ. بعد الظهر رح ننطلق لأجمل مدينة بالنمسا ومقصد السياح العرب زيلامسي، ورح ننام فيها 3 ليالي. خيارات الفنادق متعددة وبتناسب الكل، وإذا كنت حابب تدلع نفسك ففيك تحجز بأجمل أوتيل على البحيرة وهو جراند أوتيل، وبتقدر كمان تلاقي فندق مطل على البحيرة ب400 أو $500 بيتضمن بطاقة زيلامسي كابرون الصيفية، ويلي ممكن توفر لك خدمات وبرامج سياحية مجانية. رح اترك لكم رابط الشرح والفنادق يلي بتقدمها بوصف الفيديو. بصباح اليوم الثامن رح نستمتع بمنظر بحيرة زيلامسي يلي بتشتهر برحلات القوارب، وهي أفضل وسيلة لمشاهدة المعالم الطبيعية اللي بتحيط فيها. تعتبر البحيرة من وجهات السياحة بالنمسا المثالية للعوائل. فيك تاخد جولة بالقارب الكهربائي الصغير أو جولة بالباخرة. بحيرة زيلامسي بتوقع بوادي بين جبلين، وبتجدر الإشارة إنه مياه البحيرة صالحة للشرب، وبتشكل خزان طبيعي بيزود مدينة زيلامسي بمياه الشرب النقية. نتوجه بعدها لمشاهدة أطول شلالات أوروبا، وهي شلالات كريملر. تعتبر هالشلالات من أجمل المناطق السياحية بالنمسا. المياه بتسقط كل دقيقة من ارتفاع 380 متر، وبتصدر هدير يمكن سماعه من أبعد من 6 كيلومتر، وبتنشر رذاذ بلون قوس قزح بلوحة طبيعية ولا أروع. توقع هالشلالات الخلابة حوالي 55 كيلومتر من زيلامسي، وبتنتشر على طول مراحل الشلال العديد من المقاعد ومنصات المشاهدة يلي بتقرب الزائرين من مشهد شلالات كريملر الطبيعي. الرحلة بتحتاج وقت، فأحرص على الخروج باكرا من زيلامسي. باليوم التاسع رح نتوجه لقمة كابرون الثلجية يلي بتوقع بجبل كيتس شارهون، وهو أشهر جبال زيلامسي وكابرون، حيث يصل ارتفاع القمة إلى حوالي 3029 متر، وهي أعلى قمة بولاية سالزبورغ. يمكن صعود قمة كابرون مجانا عند استخدام بطاقة زيلامسي الصيفية. من الجميل انه كنا عم نسبح بالنهر من يومين، واليوم عم نمارس التزلج على الثلج يلي بيتواجد على مدار العام. بينقسم تلفريك قمة كابرون ل3 مراحل، وكل مرحلة في استراحة وتجربة فريدة. بيستغرق الوصول للمرحلة الأخيرة حوالي نص ساعة. بعد ما نكون قضينا فترة قبل الظهر بقمة كابرون رح نروح على زحليقة كابرون الصيفية المشهورة يلي بترتفع عن سطح البحر حوالي 1544 متر. ترتفع الزحليقة 345 متر بطول 1.6 كيلومتر. بالرغم من هيدا الارتفاع الهائل إلا أنها آمنة لجميع الأعمار تقريبا، مع الأخذ في الاعتبار حرصك على اتباع إرشادات الأمن والسلامة. زحليقة كابرون بمثابة منتجع ترفيهي جبلي متكامل بيضم ملاهي ومناطق ترفيهية للصغار والكبار. اليوم العاشر والأخير رح يكون صعب، ورح يبتدي بالصباح الباكر للوصول لقرية هالشتاد يلي بتبعد عن زيلامسي 100 دقيقة بالسيارة، ورح تقربنا من مطار فيينا يلي بيبتعد منها 3 ساعات. هالقرية وصفها البعض بأجمل قرية بالعالم، وظهرت معنا بأول الفيديو. تعتبر السياحة بهالشتاد من أجمل الخيارات الترفيهية اللي بتنقل الزوار لعالم من السحر والخيال، وبيرجع السبب لغنى القرية النمساوية الصغيرة بالمشاهد الطبيعية البكر. فهي ملتقى خلاب للجبال بالمياه بمشهد رومانسي. بعد أخذ جولة بالقارب بالبحيرة الساحرة نتوجه لنشوف منصة الأصابع الخمسة. فهي منصة مشكلة على شكل 5 أصابع منصوبة على حافة أعلى قمة مطلة على بحيرة قرية هالستاد النمساوية. بيتم الوصول إليها عن طريق تلفريك للاستمتاع بأحلى منظر وكأنك بتطير بسماء هالستاد. بعد انتهاء اليوم الأخير من الرحلة ممكن قضاء آخر ليلة بهالشتاد،
والانطلاق باكرا للمطار للعودة لبلدنا. بالنسبة للتكاليف المتوقعة لهيك رحلة من شخصين شامل كل شيء ذكرناه أو حتى ما ذكرناه هو تقريبا 4000 دولار. بصراحة التحضير لبرنامج النمسا كان صعب جدا بوقت الرحلة القصير، لأنه بتحتوي على أماكن أثرية وترفيهية وطبيعية لا تعد ولا تحصى. فإذا كنت قادر تقضي 15 أو 20 يوم بالنمسا، برأيي أفضل لرؤية أماكن مهمة أكتر ما سانحت لنا الفرصة أنه نضمنها بهالفيديو، لالتزامنا بأيام محددة لمراعاة تكلفة الرحلة. ومن هالأماكن هي مدينة إنسبروك يلي ما بيخلى موقع للسفر إلى النمسا من ذكرها. ولكن رح نكتفي بهالقدر، وبتمنى أنه يكون عجبكم الفيديو. ياريت تدعموا جهودنا بلايك واشتراك بالقناة، وتكتبولي بالتعليقات شو أكتر شي عجبكم، وإذا في أماكن جميلة بالنمسا ما ذكرناها. منشوفكم بالفيديو الجاي.